هاد الشهر ان شاء الله ال serveur فيتنامي اللي كيتواجد في اسيا غادي يفاجئ اللاعبين ديالو وغادي يفرح اللاعبين ديالو بال skin ديال الليص اللي غادي يتحط عندهم بابسط المهمات. غير جمع واحد الكمية ديال المكعبات بسيطة ودير الاستبدال وها هو عندك دائم. الحلم ديال بزاف ديال الناس كانوا كينتظروه باش ينزل عندنا وكانوا كيطالبوا به من شحال هادي، بعدا للاسف ما نزلش وانا واحد منهم. ودابا كنتمناو من ال serveur ديال الشرق الاوسط حتى هو يدير بحال ال serveur ديال فيتنامي ويقدر اللاعبين ديالو كما الاخر قدر اللاعبين ديالو. وصراحة حنا اللي نستاهلوه، علاش الدراري كيتقاتلوا وكيضربوا تماره ديال بصح وكيدوزوا المهمات اللي صعابين وخياليين. لا جيتي تطلع على شي سيرفرات واحد اخرين وتشوف المهمات اللي كيحطوا لهم، راه كيحطوا لهم ابسط المهمات على حساب الراحة النفسية ديال اللاعبين. حنايا لا، كيحطوا لنا واحد المهمات اللي كتسمح في بزاف ديال الحوايج غير باش دوز هذوك المهمات. وحراك الناس اللي مساكن ما عندهم لا سكينات لا تلعبه غير باديه، ضروري خصهم يتقاتلوا باش يحصلوا على سكينات. وكنطالبوا باش ما تحقرناش كارينا وما ديرناش نفس السيناريو اللي دارتو لنا في الجواهر الموفيين، وخاطينا من المواقع، وهذه راه هضره ديال الواقع.